ما نعرفش الصوت وصل والا لا. عسلامة ومرحبا بكم. اليوم عندي هذا اخر نهار عندي في الامارات. باهي، الفيديو هذا مش تشوفوه تو، يعني باش تشوفوه وقت انا نبدا في تونس مروحه، عامل surprise لدارنا، حتى حد ما في باله. اهلين، سلام. مروحة ان شاء الله غدوه الطياره، واليوم عاملين هكا فطور يودعوا فيه. زعما انا مش نبقى برشا في تونس، ممكن جمعتين هكاك ما اكثرش. حسيلو خرجنا ال restaurant وان شاء الله تنصور لكم شنو تعشينا. عجل يا قاسم، waiting رفيق بك. حسيلو restaurant هذا هكا تختار اللحم كيما اللي عندنا في تونس، تختار الحوت اللي حاجتك بيه ويجيك مشاوي. ديكور واو top بصراحة. هذه بقعة ديكور محلاه، مزيان على الاخر على الاخر، هكا يريح شوية الاعصاب. هذا ببغاء، نعشق الببغاوات. فما zone تاع صغار هكا باش يلعبوا، باش ما يخلفوش والديهم. ما فيهاش حوتات، فيها حوتة واحدة هذه. فما حوتة صغار الحوتات هذه، مش عارفة شبيها دايخة. ديكور خفيف وديكور tout ce qui بحر. هذا كيش اسمه المنارة. ديكور مزيان تاعها. Thank you. هذا الخبز العربي بنين، خبز. هذه طحينة، طحينة هذه فهمت، هذه بابا غنوج طريقة أخرى. هذه في العادة بابا غنوج تكون مهروسة مش هكا، فيها طماطم وفلفل. بابا غنوج معروفة بباذنجان. هذا مخلل شنو ولا لا فهمت، قارص ولفت يمكن، مش ظاهر. هذا قارص. في انتظار ان شاء الله بقيت العشاء. بسم الله. شكرا. هذا باهي. هذا شو اسمه صيادية، روز مصري معروف عند المصريين، بنين على الاخر، يعني كله fruits de mer، déjà يعملوه مع الحوت هما. وهذه شوربة seafood مشكلة هيك وسلايط. هذا الرز المصري مع صوص تاع الشوربة. بسم الله. ما شاء الله. بنينة. الصوص ماهيش عادية. بنينة برشا. ما تنسى. بداري صوص. حسيلو كملنا تعشينا وقت المغرب، انا مروحين. بسم الله. هذا restaurant بصراحة ماكلتهم بنينة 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 على الاخر، يستاهلوا ان واحد يشير لهم بصراحة. مروحين نتمشوا. هذا الكورنيش قريب للدار ولا restaurant لهنا، يعني restaurant على الكورنيش. اما برشا رطوبة. باهي تو كملنا من العشاء. المطعم هو على الكورنيش. OK جينا للمول، فيه هنا tout ce qui مطاعم قهاوي كل شيء، باش ناخذوا قهاوي ونكملوا السهرية. يعني هذه سهرية اخر ليلة عندي لهنا في الامارات، وغدو ان شاء الله نقصد ربي. ما نفش عارفين شنو تحبي الي تتعشي انت؟ لا مش تتعشي ماك. باهي باهي باش يعاودوا يتعشوا مرة أخرى. أما لا مش تو، déjà مازلنا كي كملنا الفطور إن شاء الله. المهم هكا سهرية باهية، وإن شاء الله يكون صوتي واضح يا رب. قبيلك كنت في ال restaurant، الإضاءة متاعو خايبة على الآخر، يعني لون أزرق والبلار متاع ال restaurant fumé هكا de telle façon يظهر كل شيء غامق. ان شاء الله يكون عجبكم ال restaurant. بصراحة الماكلة متاعو top. انا مستنسه ناخذ من مطعم واحد اخر نفس الشيء، يعني seafood. هذا اول مرة نجربوه في نفس الشارع هما. الاول اللي متعودين به اسمه ثمار البحر، هذا اسمه استاكوزا. اللي عايشين في الامارات، في الشارقة عجمان نتصور يعرفوهم، مش عارفه عندهم فروع في دبي ولا لا. ثمار البحر عنده فرع في دبي، استاكوزا ما نعرفش الحق. بصراحة ماكلته top. ان شاء الله تكون عطيتكم فكرة باهية. وان شاء الله، ان شاء الله غدوة في الليل نقصد ربي لتونس. كما حكيت لكم الفيديو هذا باش تشوفوه انا وقتها نبدا في تونس، خاطر حكيت اللي عامله surprise لدارنا، حتى حد ما في باله باش نهبط نهد عليهم مكاكا. والطيارة الصباح، يعني نوصل الصباح. المهم حاسيلو ان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر، مش باش نطول عليكم برشا. هكا خرجت اليوم، صورت منها تبقى لي souvenir، ومن هكا عطيتكم فكرة، يعني اي حاجة تعجبني نصورها ونهبطها على القناة. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله نشوفكم في صحة جيدة يا ربي، وملتقانا بقدره الله في فيديو جاي، وانا وقتها نكون مسافرة بقدره الله. ان شاء الله سفره مريحه يا ربي لاني واقع منها. ان شاء الله نوصل سلامات يا رب العالمين، وتنصور لكم ال vlog متاع الرحلة. في امان الله، وربي معاكم الناس الكل.